لولا فاني ومتهيألي في ناس كتيرة جدا تعرفها طلعت في لايف كانت عمالة بتعيط فيه وبتقول ان عندها مرض اسمه MS. طب ايه حكاية المرض ده؟ هل هو بالفعل خطير زي ما هي قالت؟ اعزائي المشاهدين، اسمي احمد هارون ودي قناتي، ما تنساش تعمل اشتراك. توكلنا على الله. لما تشوف الفيديوهات عندي حاول تنسى دماغك شوية وفكر بدماغ تانية، يمكن انا وانت نوصل لحل. MS او التصلب المتعدد، لما جيت قريت عنه لقيت ان هو بالفعل مرض صعب جدا. عارف يعني ايه معنى ان جسمك بيحارب نفسه؟ بتضرب نفسك ضرب مؤلم، كأن في شخصين بيضربوا بعض جوه شخص واحد. هو ده بالظبط اللي بيحصل جوه الجسم. هفهمك اكتر. جهاز المناعة بتاعك اللي بيكون مسؤول عن الدفاع الكامل لاي فيروس او اي هجمة بكتيرية او فطرية او اي حاجة بتحصل له، بيكون واقف زي الجيش بالظبط. هو اللي بيمنع كل الحاجات دي ان هي تخش جوه جسمك. لكن تخيل بقى الجيش اللي جوه جسمك ده هو اللي بيحاربك. الجيش اللي هو المفروض بيحارب الفيروسات والفطريات اللي موجودة جوه جسمك دي هو اللي بيهاجم الخلايا بتاعتك، وهو اللي بيتعدى عليك. بيحصل في الجسم اضطراب، ونتيجة اللي بيحصل ده بيحصل التهاب شديد جدا للجسم، وضرر بقى في بقية كل وظائف الجسم. لانه في الاول بيبدأ بالخلايا وبعد كده الانسجة وبعد كده بيخش على الاعضاء، فالموضوع بيكون صعب جدا. دكاترة كتير في ابحاثهم، والحاجات دي جايه من جمعيه التصلب الامريكيه، جمعيه التصلب المتعدد الامريكيه، ان الناس جغرافيا كل ما تقرب لخط الاستواء كل ما تكون الاصابه اقل. يعني الناس اللي موجوده في خط الاستواء بتكون الاصابه بتاعتهم اقل من اي مكان تاني، ولو احنا بعدنا عن خط الاستواء فوق او تحت بتكون الاصابه اعلى. والسبب في دوت يا جماعه ان اشعه الشمس اللي المفروض بتمد الجسم بتبقى نشطه وقويه اكتر عند خط الاستواء، وكلنا عارفين الكلام ده. فعشان كده كل اللي موجود عند خط الاستواء الاصابه بتاعته بتكون اقل. بس لحد دلوقتي الوقايه من المرض ده مش مؤكده. انا مش عايز اخدكم، بس عايز اقول لكم على رقم مرعب شويه. في 400,000 شخص مصابين بالمرض ده في امريكا بس. المفاجاه الاكبر ان هم كل سنه بيزيدوا 10,000 مصاب. طب هل نقص فيتامين د هو السبب لوحده لظهور المرض ده، ولا في حاجات تانية ممكن نكون مش واخدين بالنا منها؟ زي ما انا قلت لك في الاول عزيزي المشاهد ان ده بيحصل نتيجه مناعه زياده ومناعه قويه للجسم، فبتبدا تحارب الخلايا اللي جواها. فعشان كده العلماء بتقول انه يمكن الشخص اصيب بفيروس هيربس او الفيروس القهقري. وطبعا هيربس في ناس كتير عارفه ان هو مرض جلدي، ده اللي بيخلي جهاز المناعه بيشتغل بشكل اقوى وياكل اللي حواليه. ايه اعراض للمرض ده؟ حسيه وحركيه، على حسب بقى جهاز المناعه هو عايز يحارب مين. المشكله بقى ان معظم الاشخاص اللي عندهم المرض ده، ربنا يشفي الجميع، اكتر ناس عندهم نوبات اكتئاب، بل بالفعل مصابين بالاكتئاب. جسمك بيحاربك، جهاز المناعه بتاعك هو اللي مش عايز الخلايا بتاعتك. الموضوع صعب ومهلك جدا جدا، غير كمان ان علاجه مكلف. يعني مثلا ليلى ساعة لما طلعت في اللايف بتاعها قالت ان هي بتاخد 3 حقن كل 6 ايام ثمنهم 8600 جنيه، ده كمان بعد الدعم اللي بتقدمه الحكومه. يعني ممكن العلاج يعدي 18,000 جنيه كمان في الفتره دي. والسؤال اللي في دماغكم بعد ما اتكلمنا الكلام العلمي، هل الموضوع ده ليه علاقه بالحسد؟ تحب تجاوب انت ولا جاوب انا؟ معلش ممكن اخلي الموضوع شخصي شويه وهتكلم عن نفسي. اول ما بدات الفيديوهات كنت حابب ان انا اطلع عشان خاطر اقول وجهه نظري، مش اكتر من كده. في ناس كانت هتتقبل وفي ناس ما كانتش هتتقبل، ده اكيد. وحصل ان في وقت من الاوقات انا كنت مهدد حرفيا، واغلب الناس اللي بتتكلم عليك هم اللي منك، زمايلك، قرايبك، صحابك، كل الناس اللي انت تعرفهم. حاجه كده بقت غير اخلاقيه لازقه في هدومك، ما تقدرش تخرج منها. وفي منهم بينكر ان هو اتكلم عليك اصلا، وفي نوع تاني بيقول انا اتكلمت بس بحسن نيه يعني، وفي الاخر كله سم. انا بعترف ان في ناس كتيره جدا حقوده، وبعترف ان في حسد. للاسف كل الحاجات دي بتيجي من اقرب الناس ليك. عشان كده انا كنت بنصح نصيحه صغيره لاي حد بيقدم محتوى جديد. حابب تقدم المحتوى، قدم المحتوى انت بس، ما تطلعش بيتك بره، ما تطلعش اسرار بيتك بره، ما تطلعش عيالك قدام الناس، خلي الناس تتفرج عليهم. وهي دي الكوارث اللي بتبدا تخش في الموضوع، عشان الضريبه بتاعتها بتبقى كبيره، الضريبه بتاعتها بتبقى مصيبه. يا زميل قرر ان هو يعمل فيديوهات هو وابنه، فانا قلت له بلاش الموضوع ده. انا عايز اقول لكم بعد اول فيديو حصل، ابنه حصل له 7 غرز في دماغه. صدفه مفيش صدفه. في زميله تانية المفروض ان هي كانت مطلعه بنتها عشان خاطر تصفف لها شعرها كده اهوت قدام البنات، عشان خاطر تعلم البنات ازاي يصففوا شعرهم. مش عايز اقول لكم البنت دي حصل لشعرها ايه. طبعا بقى النغمه اصل كريستيانو ما بتحسدش، اصل ميسي ما بيتحسدش، اصل فصل. خلينا نركنها على جنب دي شويه عشان لينا حلقات ليها كتير. واحد تاني طلق مراته على الهوا وكانت الناس كانت عماله بتحبه، وفي الاخر قام بدور المجنون. بتهيألي انتوا عرفتوه، وابوه متبري منه وقصه كده وبتاع. يعني اهو
العالم اللي انتوا شايفينه. فنصيحة ليك عزيزي صانع المحتوى الجديد، اطلع بطولك وبلاش تأذي اولادك معاك. انت هتستحمل، هما مش هيستحملوا، انت مش هتقدر تشوف عليهم حاجة، فما تعملش الحاجة دي. لو قررت ان انت تطلع بعيلتك اطلع على مسؤوليتك الشخصية. على الرغم ان في محتويات تانية على فكرة ما بتطلعش العيلة بتاعتها بنفس الشكل، يعني مثلا زي مشروع جواز هايلين جدا وزي الفل وجمال، وعندنا عيلة عمر بتاعت الاطفال، وأراهنكم مراهنة شخصية ان عندهم برضو مشاكل ومصايب. مفيش حد بيقدم محتوى او بيفتح كاميرا وبيبقى مشهور غير لما تطلع له حاجات قد كده كتير، وربنا يسترها. يا جدعان مفيش حد بيسلم من العين. انا مش هقول للحسود بطل حسد لان عمره ما هيبطل صدقني، لكن بنصحك انت خلي بالك. شفت بقى ماذا فعل الانسان باخيه الانسان؟ نهاية كلامي، ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتعمل لايك للفيديو، عشان عايزين بقى نعمل برنامج على نتفليكس بقى، ماشي؟ بايديكم انتوا، يعني بايديكم انتوا نعمل برنامج على نتفليكس. نعمل برنامج على نتفليكس مش نستاهل ولا ايه؟ سلام.